السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين على خير؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير يا ارحم الراحمين. الفيديو ديالي يلقاكم بصحة جيدة وبهناء يا ارحم الراحمين. هانتوما غنصور معكم هاد النهار طليعات بقاو ديال الحولي، قلت نشارككم معكم. هانتوما غنديرهم ان شاء الله، نبخروهم مع شوية ديال الخضيره، بطاطا، خيزو، نديرو قزبر، معدنوس. هذا اللي كنت شاركت معكم شحال هادي، قطعتو درت في ال congélateur، راه مازال مزيان. ملي تلقاو قزبر معدنوس كنت تخرجوا تقداوه بكثره، قطعوه وديروه في المجمد، كيتحتاج صراحة، كيتهنى الواحد ملي كيغسلو ويقطعو كيتهنى. غنديرو مليحة الشرموله المعتادة، فلفله حمراء، نشرملوها ان شاء الله ونخليوه. الا درتوه بالليل حتى الصباح طيب، ولا درتوه في الصباح حتى العشية باش تدخل فيه الشرموله، باش هذيك اللحيمه كتجي بنينه مشرمله. كنديرو الحار، نديرو الزعفران الملون ضروري كيعطي داك اللون زوين. واخا كنستعمل صراحة الخرقوم، كنستعمل حتى الملون كمون، كما راكم عارفين كيجي في الشرموله مزيان. كنديرو شوية د الماء، صافي كنشرملو فيه هاد الضليعه ديال الحولي. خلينا نخليكم على خير. التالي ديال الحولي الضليعات كيبقاو، كان الواحد كيشرملهم هكا، كيديرهم في الفران ولا كيبخرهم مع الخضيره، اللي ما كيديرش بهم حاجة اخرى، كل واحد وشنو كيدير بهم. عفوا، صافي كنشرملوه ونخليوه كيتشرمل، نخليو الشرموله كتدخل فيه. تنتلاقاو نوريكم الخضيره حتى هي غنشرملها ان شاء الله. هانتوما الخوت من بعد ما شرملناها كنغطيوها حتى كتدخل فيها الشرموله. اللي ما عندوش الوقت واخا يخليها غير 3 الساعات، اضعف الايمان 3 الساعات الا ما باتتش لغدا باش كتدخل الشرموله. ومن بعد من ندخل فيها الشرموله نحس بها دخلات وهذا، نديرها تتبخر ان شاء الله هي والخضيره. نقدم معكم الخضيره كيفاش غنديرها. هانتوما الخوت الخضيره انا قطعتها، قطعت البطاطا، خيزو، البصيله، وغادي نشرملها كما شرملت اللحيمه. غادي ندير القزبر معدنوس وندير العطريه، ندير الكمون، ندير الخرقوم. بحال درت اللحيمه ديك الشرموله، درت اللحيمه نيشان السودانية المليحه الحمراء والابزار. صافي ثاني ندير شوية ديال الماء باش نشرملوها. صافي كنديروها في القاع ديال الكسكاس وكنديرو فوقها اللحيمه وكنخليوها تفور على خاطرها، ونتلاقاو ان شاء الله في طبق التقديم. كنخليو هادشي شوية تشرب عاوتاني هاد الشرميله شي شوية، وعاد نديروها ان شاء الله في القاع ديال الكسكاس ونديرو فوقها اللحيمه. صافي ونخليو داكشي يطيب ان شاء الله ونقدمو باذن الله. هانتوما الخوت، ها هو هي اللحيمه مبخره مع الخضيره، نتوما كتشوفوا تبارك الله. ها هي هانتوما ها الخضيره، ها اللحيمه تبارك الله طايبه على خاطرها. نتلاقاو في طبق التقديم. هانتوما خوتي هي البطاطا، خيزو، الخضيره تختلف الاذواق، كل واحد شنو كيدير. انا درت خيزو، بطاطا، درت البصيله، هانتوما البصيله كيفاش جات معلقه مع اللحيمه. هانتوما اللحيمه، هانتوما تبارك الله طايبه. مازال سخونة. هانتوما هاد الضليعات بخرناهم. دايرة في الجنيب. بالصحة والراحة. وصفات اقتصادية مع اختكم مريم. نتمنى يعجبكم الطبق وتلايكيو، واللي ما تابوناش يتابونا عندي، وشي commentaire زوين الله يجازيكم بخير، فضلا وليس امرا. هانتوما كتشوفوا هادو الطليعات اللي بقاو ديال العيد، حنا بخرناهم. هانتوما سمحوا لنا اللي كتوحم واللي تشهى يسمح لنا، الله يجازيكم بخير.